الهضرة اللي تهضر فيها actuellement، هذاك ذكاء اصطناعي. الجزائريين ما هضروش باللي طحنا مع الزوج ولا الثالث، parce que في ال programme. خليني نهضر رضوان، خليني نهضر، خليني. انا ماشي من ذكاء اصطناعي، المجموعات صافي، ال programme. معليش معليش، دوك نفهمك. كاين six groupes، الاولى، الزوجه، الثالثه، الرابعة يلعبوا مع الثالث. الخمسه، السادسة ما يلعبوش مع الثالث. حنا الجزائريين حنا مكلاسين مع الخامس. علاش المجموعة ديالكم بوحدكم نتوما غتلعبوا مع mais la loi دايرة هكا تاع la CAF، كاع le monde entier هكا. ولكن علاش ديك المجموعة جات فيكم غير نتوما؟ حنا جات ال tirage تاعنا. دروك المغرب لازم يديروه في ال groupe الاول، parce que البلد المنظم لازم يديروا له un avantage، المغرب ولا n'importe quelle équipe. احنا حيدنا المغرب في ال groupe الاول، بقاو عندي خمسة المجموعات. علاش المجموعة ديال راني فاهم فيك رضوان، راني نقول لك الاولى، الزوجه، الثالثه، الرابعة يلعبوا مع ال troisième، ال cinquième، ال sixième ما يلعبوش، c'est tout. علاش نتوما جابوكم في ال cinquième وال sixième؟ ها ال tirage جا هكا. لا هو اسمح لي، ما يمكنش يكون غيجي فيكم نتوما. لا رضوان، لا، arrête رضوان، لا لا، انا على البليس، انا على البليس. ال tirage جا هكا. اسمع، شوف، كاينه حاجة لازم تعرفها، اللي يبغي يدي Coupe d'Afrique ما يقارعش يقول لك نطيح مع البنين ولا نطيح مع l'équipe السهله، ولا انت راك رايح تجيب Coupe d'Afrique. قال المغرب راهي في بلادها وراكم تقولوا الرابع العالم وكاع راكم زعما au-dessus في l'Afrique. ما تقارعش تلعب éviter نيجيريا و éviter Côte d'Ivoire و éviter، انت راك هادشي، شوف، لا حنا، شوف، انا غير باش نتفاهم انا وياك، المجموعة ديالنا والثانية والثالثة والرابعة حنا متفقين عليها. دابا انا السؤال عندي، ماش ما كتبانلكش بانه يمكن، شوف، les coulisses كاينين في العالم كامل، متفقين؟ Les coulisses، واش ما كيبانلكش انه في اثناء القرعة دارت شي حاجة باش المجموعة الجزائر تكون؟ لا لا. القرعة ما بالكش؟ لا لا، القرعة جات هكا وصاي، قرعه جات. كنا قادرين نطيحوا مع البنين ولا نطيحوا مع السينيغال، ولا طحنا مع الكونغو. الكونغو une belle équipe. وهذا العام، انا نقول هذا العام اللي دي Coupe d'Afrique يستاهلها. دير في بالك حنا لا الا ربحنا الكونغو نطيحوا مع نيجيريا ومن بعد المغرب. المغرب فاني ما يس... اسمع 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 اسمع، المغرب تنزانيا، انا نقول لكم صحتكم quart de finale من دروك. احنا حيت خدمنا الفيلم، حنا عرفنا كيفاش. الفيلم تنزانيا en face. شوف، الا ما ربحتش تنزانيا، انا نقول لك كوغي ما لعبتش ال Coupe d'Afrique الا ما تربحش تنزانيا. وتونس ما ربحتش تنزانيا، تونس. تونس، انا pour le moment actuellement راني شايف المغرب راهي احسن من تونس. اللي بغى بغا واللي كره كره، c'est la vérité. دروك انت تربح لي تنزانيا، من بعد عندك الرابح ما بين Côte d'Ivoire ولا l'Afrique du Sud. L'Afrique du Sud المرة اللي فاتت هي ربحتكم، ومن بعد طيح في ال demi-finale. ال demi-finale en cas où عندك soit نيجيريا، soit le Congo، soit l'Algérie. راك فاهم؟ هذه هي رضوان، وما تبقى انا ما تلعبهاش زعما ما تفهمش وما تعرفش وزعما مسكينه غيظته الجزائر. انا على بليس رضوان، انا على بليس رضوان. نعم، بانت لي مقصوده، والله اعلم والعلم. مقصوده و normal، هذا هو ال football، اللي يربح بصحته. وحنا رحنا باه ندوها، ما نكذبش عليك، ما ندرقوش الشمس بالغربال، بصح ما نطيحوا حتى ب équipe، ما نطيحوا حتى ب équipe. نعم، اتفق. لا ولكن شوف، ما تنساش الكونغو الديمقراطية منتخب قوي بزاف. قوي. ولعب. الساحل العاج، كيسموه بوركينا فاسو، بوركينا فاسو انا je pense احسن منهم. لا، بوركينا فاسو ما تاهلتش لكاس العالم. كونغو ما تاهلتش لكاس العالم. كونغو قصات نيجيريا في الملحق الافريقي. نيجيريا، شوف، نيجيريا اللي لعبت الملحق ولا Côte d'Ivoire، non pas نيجيريا plus الكاميرون اللي لعبوا الملحق، ماشي c'est pas le même effectif. شوف مليح، نيجيريا انا على حسب رايي واش راني نشوف انا، اللي خلعوني هذا actuellement، اللي خلعوني نيجيريا، Côte d'Ivoire، والله العظيم. ايوا لا اله الا الله، الله يكتب. حنا ندوها حنا ولا تخسروا نتوما، c'est la même chose، رانا خوت عند ربي. بحال خسرنا حنا بحال ديتوها نتوما. voilà، حنا ان شاء الله وتربحوا وتفرحوا معنا و y a pas de problème. والتراث ما يعجبوش الحال، بصح معليش، لازم من بعد يتقبلها وحده. لا لا، خصو يتقبلها هو براسو. ما عجباتوش القرعه، هو براسو. لا، القرعه جات كيما هكا، ماشي حنا ديسيديناها. ولكن اسمح لي، ما كاينش شي حاجة كتجي كيما هاك. رضوان، هي la meilleure، كل واحد يبين grade و في ال Coupe du monde. قال لك انا الناس كاع تغلبني وانا نغلب عيشه اختي، راك فاهم؟ حنا بينونا مع البرازيل شاد ديرو، وحنا بينو روحنا مع الارجنتين، وفما الهضره. هادشي mais هذه الله Coupe يحفظك اخويا. d'Afrique، mais هذه Coupe d'Afrique، انا والله ما ندير عليها. الكولاسه كاينه، كاينه من بكري كاينه. هادشي اللي قلت انا. كولاسه كانت تبارك الله عند عليك. المصريين ومن بعد راحت عند الكاميرونيين ودروك عند المغاربه. عادي. هذه normal، هذه لازم تضحك ها. تحياتي تحياتي اخويا. منين انت؟ فين، في الجزائر ولا برا؟ انا برا. برا، تحياتي اخي، فرنسا. فرنسا، oui. تحياتي، تبارك الله عليك، شكرا بزاف. الله يسلمك. الله صحيت ان شاء الله. تحياتي تحياتي. اذا اخواني الكرام، كيف ما قلت لكم اليوم ظلم، انا بالنسبة لي اعتبره انا شخصيا ظلم تعرضت له الجزائر في القرعه، لانه المجموعات باستثناء المجموعة ديال تونس والمجموعة ديال الجزائر هما المجموعتين الوحيدتين اللي غيلعبوا مع الثاني ديال المجموعه. الجزائر اليوم كان بامكانها انها تجنب، كون ما دارتش شي حاجة تما في القرعة في الاول، الجزائر ما كانتش تطيح مع الكونغو اليوم، كانت تطيح مع شي فريق ثالث ديال شي مجموعة اخرى ومفوهين وبخير، ولكن مقصوده، لانه عارفين بانه الجزائر ممكن تجي تدي الكاس من هنا. فكنظن انه دارت شي كولاسه ولا شي حاجة باش الجزائر اليوم، اخواني الكرام، الطير من كاس افريقيا، الطير على يد شكون؟ على يد الكونغو الديمقراطيه، حيت كان بامكان انه السنغال، باش شوفوا، باش تعرفوا بان الفيلم مخدوم. الكونغو السنغال اش داروا؟ داروا 1-1، عارفين بانهم غيطيحوا في الجزائر، ولكن ça se fait pas بكل صراحه، non. اليوم عرفت بانه كره في افريقيا كولاسه. السلام عليكم. لاتينو. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. خويا رضوان، خويا امين، تحياتي لكم. لاتينو، الله يحفظك. والله الا شو غتلاحظوا في الصوت ديالي راني مريض، والله الا مرضت خويا رضوان. ما فهمتش يا صاحبي على شي ها يجيو يشوهوا بينا هكا، يجيبوا هنا الجيران تاوعنا، يجيبوهم حتى المغرب ويديروا الكولاسه. ها هو هذا. لا، الكولاسه دارت في القرعة ماشي اليوم. وراه هذه اللي بغيت نقول لك يا رضوان، راه هذه في القرعه. حنا دابا في المغرب هذه المشكلة تاع القرعة داير لنا، خلق لنا مشكل مع خوتنا الجزائريين من شحال هذه. ديما هذه القرعة هذه كدير لنا المشاكل. سميتها القرعه، سميتها القرعه. القرعه، tirage au sort، tirage au sort. اه هاد القرعة يا خويا ديما المشاكل، والله العظيم يديروا لنا مشاكل. ولكن انا بعيت ما نخمم بحال هكا، نقول علاه يديروا هكا، علاه يديروا هكا، لقيتهم هما كيقولوا حنا الشوكر د l'Afrique، يعني ما يخافوا حتى حد، ما يخافوا حتى حد. يمكن هما كيجيبوا العين راسهم، ممكن. اه. حيت هما تيبقاو حنا شواكر، حنا شواكر. فالاتحاد الافريقي يمكن، كنظن انا ما كنتهم حد، ولكن كنظن هذيك تجيب التهمة لراسك هي اللي خايبه. هاد التهمة وهذيك القضية ديال 1 2 3، 1 2 3، هادي من هنا بداوها. ما قالش لهم 1 3 2، قالوا لهم 1 2 3. هما مشاو معاهم على حساب 1 2 3. قالوا لهم بغيتي واحد، ها هو واحد، نتوما جبتوا الواحد، دابا 2، 2 هي الجوج، صافي. من تما 1 2 3، من تما فهمتيني، viva. الله يكون معاهم. انا بقاو فيا بصراحة اليوم، والله زعما. انا انا ما عجبنيش. مرت مرت. انا مرت. مر الصوت، ما بقاش عندي، ما بقاش عندي الصوت اخوتي، الله يعاونكم. بارك الله فيك اخويا. شوف شوفوا لا الجزائر، انا صوتي مع الجزائر. الشواكر l'Afrique ما يخافوا حتى حد، انا نقولها لك. قرعه ولا ماشي قرعه ولا هذا كاع. الا بغاو الكاس خصهم يربحوا الكونغو الديمقراطيه. سالينا. وشو هاد القرعة حنا نشوف، يلا السلام. تحياتي. تحياتي اخوتي، تحياتي اخوتي، السلام. اذا الجزائر بغات دي la coupe خصها تربح الكونغو الديمقراطيه. ايوا الكونغو الديمقراطية صاحبي، هادشي الكونغو الديمقراطيه. عرفتي الكونغو الديمقراطية خوتي، كونغو الديمقراطية، عرفتي شكون هي؟ كيخلعوني انا كونغو الديمقراطية، ال RDC، شتي الكونغو الاخرى. دايزه، حيت كاينه الكونغو البرازافيل والكونغو كينشاسا، قاسهم واد بيناتهم غير واد، بحال الرباط وسلا، بحالنا حنا والجزائر، حنا ويد هما واد. هنا الكونغو الديمقراطية وهنا الكونغو، هنا برازافيل وهنا كينشاسا. العكس. بكل صراحة ظلم تحكيمي كبير تعرضت له الجزائر اليوم. انا كنظن انه السلام عليكم. وعليكم السلام اختي، مرحبا بك. امبراطوره، تحياتي. اهلا، انا خويا تورات، لاباس بخير. وراه عصبنا واحد دانيال، راه كلشي تيسب فيه. bloquer هرد والله يرحم باك، bloquer واحد الحاشك، واحد الحمار. انا ما كنديهاش حتى في les commentaires. non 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 non، بزاف، عيق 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 بزاف بزاف. لا واختي وامبراطوره. الله يا خويا راه فقصنا. واش غيفقسك؟ ورانا اللي مفقوس اليوم، الكونغو غادا تلعب مع الجزائر. ارضوان ارضوان، حنا ما نبغيهمش يمشيو، مفوجين علينا، راه ما بغيهمش يمشيو، ولكن ندعيو معاهم الله مساكن يبقاو. هادشي اللي غندير، اللي في جهدنا. لا اله. ما تفقش راسك عليهم، ان شاء الله باقيين باقيين باقيين. بقى فيا الحال، بقى فيا الحال، بقى فيا الحال. معليش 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 رضوان، معليش رضوان، معليش رضوان، معليش. شوف، عندنا حل واحد. نشجعو. نجيبوا الجمهور ندخلوا نشجعوهم ويجي الجمهور يشجع. حتى داك الدي جي اللي كنا دايرينو لهم جراو عليه، ما عندنا ما نديرو ليه، الله يكون معاه حتى هو. هو هادشي. دابا راه مغاربه، وجب عليكم انكم كلكم تعمروا ال terrain وتعاونوا خوتكم. هو الحل رضوان اللي قلت لك انا، الله، هذا الحل اللي قلت لك انا، نمشيو كنا نشجعوا وصافي. انا اعدكم انه المقابلة ان شاء الله، نتمنى ما اعدكم شيء. لا ما تواعدش اخويا، ما تواعدش. نقدر ندي غريبة ممكن. لا ما تواعدش، لا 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 لا، سنانهم طايحين بالحشيش، لا لا لا، سنانهم طايحين، لا ما ياكلوهاش، ما ياكلوهاش. نقدر ندي غريبة للماتش. لا سنانهم طايحين، سنانهم طايحين، لا ما عندهمش. يرحم باك خوتي، نقدر ندي غريبه. دير ريشبوند، دير ريشبوند، رطباء اليوم على سنانهم. دير ريشبوند، هذيك نوعدكم بها. شوف الحلوة ديال ريشبوند، انا واحد الحلوة خص عرفتوا هذيك اللي فيها الكوك. اي عرفت، اي هذيك شوية لسنانهم، شوية لسنانهم، حيت السنان عندهم كلهم رايبين. لا خوتي خوتي، لا خوتي خوتي، نشجعهم. انا نقول لك خوتي غنشجعهم وغادي نوقف معاهم، وبغيتهم يربحوا الكونغو الديمقراطيه، ولكن لا ما ربحوهاش راه الغالب الله، راه الكونغو هذه ما عندي ما ندير. شوف رضوان، وما تديرش اتاي حلو بزاف، داك السكر عطيهم يديوه معاهم، راه ما عندهمش السكر. الله يكون معاهم. لا لا، ما عنديش باش نخرج معايا براد، انا غندي غير نقدر ندي غير غريبة وحلوه د الكوك. ما ديرش اتاي حلو، السكر زيد فيهم. واش انا غندي معايا براد ديال اتاي؟ ما عنديش كي ندير لكم. ما يمشيش معاك، ما يمشيش معاك التراث. لا الا بغى يمشي معايا التراث، انا كنقول لكم في المباشر، دي تيرموس التراث، دي تيرموس. اش ندير؟ ديو تيرموس، تيرموس داتاي. رحبوا بخوتنا. ما بغاش، انا عارفه ما يبغيش، انا عارفه ما يبغيش. نصيفط لهم ان شاء الله انا جنيات معصوم. لا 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 صافي، نزل عليا، نزل. لا لا، انا باغي نرحب بهم. هبطني ما غاديش العصيان اليوم، هبطني. ما غنهبطكش، نقول لك تما. هبطني ندير لك البلبلة، هبط. ما غاتهبطش. انا ندير لك ترى الطيارة انا. تحياتي اختي امبراطور، الله يحفظك، الله يحفظك. تشاور تنهضروا، يلا bye bye، مع السلامة. الله يحفظك اختي، شكرا بزاف، شكرا. بارك الله فيك، مع السلامة، ليلتك سعيدة. بارك الله عليك. بصراحة ظلم تحكيمي كبير تعرض له اليوم المنتخب الجزائري. باش نكونوا الخوت، نكونوا نشرح لكم المعادلة كيفاش داير. كاينه 6 المجموعات، جميع المجموعات باستثناء المجموعة ديال الجزائر والمجموعة ديال تونس، كنظن تونس، وهما اللي غاديين يلعبوا مع كاع المجموعات، غير يلعب الاول مع الثاني، الاول مع الثالث، الا المجموعة ديال الجزائر. علاش؟ Est-ce que c'est fait exprès؟ Est-ce que ça a été fait exprès؟ Est-ce que وقع شي حاجة تما واختاروا انه الجزائر تلعب في ديك المجموعة اللي بالعاني غتلعب مع الكونغو؟ لان كنعرفوا القوة ديال الكونغو، كنعرفوا ايضا القوة ديال المنتخب الجزائري. صراحة ما هادشي ما كيدارش. السلام عليكم. السلام عليكم خويا رضوان. تحياتي حبيبي، مرحبا بك خويا. التراث المغربي، السلام عليكم. الله يحفظك اخويا، مرحبا بك. تحياتي خويا. الله يحفظكم اخويا. زكرا فيك دابا انا في هذا الماتش الجاي ان شاء الله غنشجع اللي غيقسم هذوك اللي بغاو يقسموا لك الارض ديالك وبلادك. زكرا فيكم contre غنشجعهم contre هذوك اللي دايرين القنصليه ومعترفين بارض بنا ديالكم، حيت القوالب. ولكن انت واش ما بالكش اصلا في القرعة دار شي حاجة تما، دار شي كولاسه ولا شي حاجة، ما بالكش؟ لا، حنا عارفينه من الاول بان بغينا نديروا روسنا هكا، حيت عارفين ما غاديش نديو الكاس للجزائر، ودرنا هكا باش نلقاو باش نطعنوا في التنظيم وفي الكاف وفي القجاع. يعني ماشي بعيد القجع اللي يكون دارها. 100%. بعيد. 100% خويا. بالعاني بغاو يطيحوا لنا وجابوا لنا المشكل، جابوا لنا الكونغو اللي معترفة بالصحراء ديالكم. لا حول ولا قوة الا بالله. تحياتي لك خويا. الله يحفظك خويا. وواحد ال message الله يجازيك بخير، واحد ال message للجمهور المغربي، الله يرحم لك الوالدين، يشجعوا الكونغو الديمقراطية اللي معترفة ببلادنا ومعترفه بالصحراء ديالنا. الله يحفظك خويا. انا غنشجع الجزائر. لا انت عدي الغريبة ديالك والكاس ديالك، راك جزائري شحال هاد. انا غندي غريبة وغادي ندي الى نقدر نجر معايا السي امين يهز لي الترموس. لا خلينا التراث، خلينا التراث. والله ما نتحرك. وشوف انا شوف راه غادي يدير لي طقوس التعذيب، غادي يكتفني ويضربني بداك الكرافاش، ولكن غادي نتحمل العذاب، ماشي مشكل. الدنيا هانيه، يبيتني معلق. مول الصبر ربي كيخلصوه. هادشي اللي كاين. تحياتي خويا. ما فرصناش بينا درتو الكولاسه تفيقنا التعراجي الدراجي. واش قالها حتى هو؟ قال لك واحد الملاحظة، كتب اليوم دار واحد الاعلان، قال لك واحد الملاحظة هذه وهذه وهذه. صافي الفضيحة كبرات. انا ما كنقول لكم الكولاسه صاحبي. ما خصوش القجع يدير هذا الشيء، خصو يخلي هذا الشيء يدوز صافي. non non non، هادشي ما خصوش يدوز مرور الكرام. لا لا. تحياتي خويا رضوان، واللي في تحياتي خويا. والناس اللي كيتسمعوا لك، الله يوفقكم ان شاء الله. امين اخويا، الله يحفظك خويا التراث، الله يحفظك خويا. شكرا خويا. السلام عليكم. السلام عليكم. لا حول ولا قوة إلا بالله. Non non non، ظلم كبير اليوم تتعرض له الجزائر. نكونوا متحدين الخوت، نكونوا متحدين. السلام عليكم رضوان. مرحبا بك، تحياتي اخويا. تحية لك وتحية للتراث. مرحبا بك. الله يحفظك اخويا، الله يحفظك، الله يكبر بك. ولا كنت اخويا تبدل الحلوى بحلوه الغراف. اييه bien sûr. ديرهم حلوة الغراف. واليوم راه اتصلت واحد السيد عنده pharmacie، راه باع اكثر مبيعات ديال ادواء العصاب من اللي دارها القجع. صراحة القجع والمخزن هما اللي داروا هادشي. ولكن ما يمكنش خصنا، علاش في نظرك داروها؟ لان الحلاوة ديال البطولة ما غتبقاش. لان دابا كاين القجع والمخزن، راه حنا تنشهدوها بالحق، هما اللي داروا هادشي. وراه قالها عمي هذاك اللي ما تيتذكرش. هذا هو، راه ذكروا واحد قال لك هبطوا لي ال live، حاشاك. تحياتي خويا، تحياتي. ونتمنى المغاربة الماتش الجاي يشجعوا الكونغو ويدوا شوية البنان، راه تيتمشى مزيان تماك. السلام عليكم. هذاك انا غنشجع والو، نتوما شجعوا الكونغو، شجعوا اللي بغيتو. تحياتي. الطيارة راه مشات من دات المنتخب هكا. تحياتي اخويا، تحياتي، الله يكون معاهم. السلام تحياتي عليكم اخويا. خير، تحية ليك. اخويا الله يحفظك، الله يحفظك، الله يحفظك. اخوت، واش دابا حنا دابا معصبين وانتم طالعين كضحكوا؟ واش بغيتو ننزل هذا ال live؟ بغيتو ننزل ال live دابا؟ واش دابا وقت الضحك؟ واش الجزائر اليوم معرضه للاقصاء امام المنتخب ديال الكونغو وقدروا يتقصوا من ملعب مولاي الحسن في الدور الثاني ديال كاس افريقيا؟ الجزائر المرشح الابرز للفوز بهذا الكاس مرشح اليوم انه يتقصى وانتم طالعين فرحانين. فين هو التضامن؟ فين هي الخاوه اللي بيناتنا؟ خولهم الدراسة ان شاء الله. استغفر الله العظيم، يا رب يا رب يا رب تكون معهم. لا حول ولا قوة.